أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي. إن الله وملائكته يصلون على النبي. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليك يا رسول ملكم وسلم عليك يا سكبري. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك الحبيب صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث الصحيح الشريف: من صلى علي مرة واحدة صلى عليه الله بها 10، ومن سلم علي الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، ومن سلم علي رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام. فملائكة تأخذ درود شريف من باكستان إلى المدينة المنورة مباشر إلى الروضة الشريفة. لازم رفع صوت في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك بلغ العلا بكماله كشف الدجى بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله. صلوا حسنت جميع خصاله. صلوا ما اسمع. حسنت جميع خصاله. صلوا لي 5 أطفي بهم نار الجحيم الحاطمة: المصطفى والمرتضى وابنيهما والفاطمة. حسبي ربي جل الله نور محمد
ربي جل الله غير الله نور محمد لازموها بالأسحار والعشي والإبكار تستمد من أنوار لا إله إلا الله حسبي ربي ما في قلبي نور محمد شكرا لا قد أتانا بالأخبار عن المصطفى المختار أن أفضل الأذكار لا إله إلا الله حسبي ربي ما في قلبي نور محمد ساتبدي حسبي ربي جل الله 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 ما في قلبي غير الله ما شاء الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا رب العالمين صل على النبي الأمين يا رب العالمين صل على طه الأمين الله في كل وقت وحين الله املأ قلبي باليقين الله ثبتنا على هذا الدين الله واغفر لي والمسلمين الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النبي من حضر النبي زين البشر النبي من حضر النبي زين البشر من له شق القمر والحجر سلم عليه من له شق القمر والحجر سلم عليه مولاي صل وسلم على حبيبك خير مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي سفريه دائما بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا
على كرامي مولاي صل وسلم أبدا على حبيب. ما شاء الله سبحان الله. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته في كل هول من الأهوال مقتحم مولاي لي وسلم دائما أبدا على حبيب. محمد سيد الكونين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي أبدا على حبيبك خير. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر، ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي لي وسلم دائما على حبيب. إمداد كل أزبن غم أزاد كل إمداد كل أزبن غم أزاد كل دردين دنيا شاد كل دردين دنيا شاد إمداد كل أزبن غم أزاد كل دردين دنيا شاد كل دردين دنيا شاد إمداد كل بلغ العلا بكماله كشف الدجى حسنت جميع خصاله حسنت جميع خصاله صلوا. جزاكم الله كل خير وبارك الله فيكم. يا نبي سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله. طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي. يا سلام عليك صلوات الله عليك، أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا، ربنا عليك قدرا يا إمام الأنبياء. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حبيبي يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي المصطفى الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قولوا آمين. اللهم يا قاضي الحاجات، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا حنان يا الله، يا منان يا الله، يا جواد يا الله، إن اجتمعنا على سماع القرآن الكريم إلى الله عليه وسلم. اللهم يا رب شفع فينا سيدنا محمدا، اللهم شفع فينا القرآن الكريم، اللهم أكرمنا بحفظ القرآن، اللهم خلقنا بأخلاق القرآن، اللهم نورنا بأنوار القرآن، واجعل القرآن شفيعا لنا يوم القيامة، واجعل القرآن مؤنسا لنا في قبورنا. اللهم يا رب اجمعنا وإخواننا الحاضرين في الحرمين الشريفين عند الكعبة المشرفة وفي الروضة الشريفة. اللهم يا حنان يا منان، واجمعنا مع روح سيدنا محمد في جنات النعيم. اللهم يا رب اشغل ألسنتنا بالصلاة على سيدنا محمد، واملأ قلوبنا بمحبة سيدنا محمد، وأكرمنا بزيارة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأمدنا بنظر ومدد من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. آمين آمين يا أرحم الراحمين. واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قولوا لا إله إلا الله.